مخلاها ليلة، ليلة راس العام. هاي تعطيني بطاقة تعريف. هيا وكسكر عليهم البيت اليوم في الخطاب نتاعو، حتى الناس الكل في التسلل. والله لا تربحك، انقذت الوضوء. انت فاسد وهي فاسده، عليك يا هامل. ما فهمتش شو طلعنا معاه الكلب. تركز وسيب عليك مع الرويق اللي ماشي فيه، ما عندك وين توصل بيه. هم شكون ما يحبش الحريه؟ مرة حتى العدالة والرجلة والكرامة ما عندك فيها ما تقول. فيناش قضية؟ غنينا على الحرية، على الموقوفين، على الفقر والغمة، غنينا على فلسطين والقضية العربية. احنا خليناكم توصلوا، وكون متأكد ان احنا باش نرجعوكم اقوى من اللي كنا قبل. فيلم مش في ثنيتي قريبا في القاعات.